كي راكم دايرين؟ لاباس؟ ça va bien، الحمد لله. اللي ينصح ما يطلعولوش ال compte، يديروا له كسبرو، يديروا له قلوبه ويديروا له كذا. لا لا، يديروهم قال دوك يشطحوا، يديروا العيب في ال live. انا اليوم حاب ننصح برك، اليوم حاب ننصح، نوريكم الشعب الجزائري واش ياكل. هذه طماطيش تاع القوطي ولا طماطيش المعلبات، كل واحد كيسميها. شوفوا يا خاوتي، هذا عنده شر يتلوح للسمش، هذه تروح لوزيناته. شوفوا شوفوا يا خاوتي واش راكم تاكلوا، الطمويش تاع القوطي. شوفوا يا خاوتي، شوفوا واش راكم تاكلوا، شوفوا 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 يا خاوتي، شوفوا. اللي ينصح ديما يعود. شوفوا يا خاوتي واش راكم تاكلوا، شوفوا شوفوا، مش ما على باليش تاع منه. شوفوا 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 يا خاوتي، شوفوا شوفوا شوفوا، هاي. عايش عايش. شوفوا يا خاوتي، شوفوا شوفوا، ها شوفوا شوفوا يا خاوتي، اتهلاو اتهلاو.